دين أبونا يا مسلمين في يقيني أعز دين، كلمة الحق المبين، كلمة النور الأمين، حكمة يكتبها الإله فوق جبين الطيبين. دين أبونا يا محمد أنت سر ومبتداه، أنت إحساس ومداه، دقة عارفينها في قلوبنا لما نخشع للإله، لما نطلب يوم رضاه، لما نركع، لما نسجد، لما نفرح بالحياة. دين أبونا إبراهيم رش جمر النار حنين على الخرايط والأماكن، اتولدنا طوافين ذاكرين. دين أبويا لو مسيحي رحمة لجل العالمين، نصرة لجل المظلومين، كلمة الحب اللي بايس الصليب جوه الكنايس، ندهة الأجراس لمريم والأمان للمجدلية. رحمة ليكو ورحمة ليا، المسيح شايل ألمنا لجل يهدينا السلام، خد أيمن خد أيسر، العبادة ماهيش كلام، عيش باسم الإنسانية وانسى نية تدفعك للانتقام. دين أبويا دين إلهي أينما كان اتجاهي، حتى لو كان دين يهودي. احنا مش ضد اليهود، موسى في القرآن وليد يحضنه نيل الخلود، بين ايديه 9 عصاته حية وجدودنا شهود، صحراء امنوا برب موسى ان قسم له بحر عاتي والجبل عرف السجود، رجعت الحية عصايا، حضنت التوراة وصايا. اوعى تقتل، اوعى تسرق، اوعى تزني، اوعى تقبل بالخضوع، بحر خير الكون يواتي لما نفرد له القلوع، والجحيم ياكل سنينكو لو فقير فيكم يجوع. الوصايا هي هي ارتضيها زي ما هي في ضميري وفوق شفاهي، دين ابويا دين الهي اينما كان اتجاهي، حتى لو كان مش الهي، حتى لو كان مش إلهي. المجوسي يترعب من نار ويعبد الإله اللي في خياله، ليه حرامه وليه حلاله، تسمعه في معبد دعاء، تلهمه رعشة رجاء، للبقر ناس يعبدوه ويدينوله بالولاء مش غباء. تعرفوا في البقرة إيه بيقدسوه؟ العطاء. دين أبويا أي دين فيه عصاة أو مخطئين، بس في نهاية المطاف فيه ملايكة ومؤمنين، والرضا للصابرين والهنا للصالحين، فيه ملاذ للعابدين الشاكرين المشتاقين رغم الضياع لليقين. دين أبويا أي دين اللي أنا بقى معرفوش، الوحوش الكروش اللي لو طالوا رقابينا بينهشوا ما بيرحموش، دين أبوهم اسمه إيه اللي داسوا فوق رؤوسنا بالبيادة، اللي مشيوا بالبلاد للبلادة، اللي فتاويهم فساد للعقل يقضي على العبادة، اللي مسحوا من الآيات معنى الشهادة، لوثوا الدم في عروقنا، سدوا عين الشمس فوقنا، سرقوا ضوءنا، صدروا نيلنا ودفعونا تمن وضوءنا. دين أبوهم اسمه إيه اللي باعوا وطن بحاله، خضرته وصفرة رماله، نسوته وشهوة رجاله، بهجته ودمه وعياله، خطوته وسنين نضاله، ثورته ضد احتلاله. دين أبوهم اسمه إيه اللي فتحوا القلب لخيول العدو، اللي حبسوا العقل في زنازين جنون، اللي حصروا الكرم والتين والزيتون. دين أبوهم اسمه إيه؟ مين إلهه؟ مين رسوله؟
فين كتابه؟ فيه ملايكة ولا غابوا؟ فيه شياطين ولا تابوا لما شافوا التابعين شرهم زاد عن جهنم شر لا يمكن حسابه؟ دين أبوهم اسمه إيه؟ حتى فرعون اللي صدق إنه من نسل الإله واللي قال إنه الإله كان بيبني الأهرامات للممات قبل الحياة، كان له بعث ويوم حساب، كان له دولة حضور إدارة، كان منارة ترشد الكون للحضارة، كان له جيش فارض وجوده، كان محارب بين جنوده، وما يتجاوز حدوده كان له رب يغرقه وينقذ يهوده. حتى فرعون اللي صدق إنه من نسل الإله واللي قال إنه الإله كان له كهنة في العلوم يقروا في كتاب الكواكب، يرصدوا سير النجوم، يفتحوا له سكك ببان في سراديب الزمان ويقولوا له ازاي يدوم. حنطوه خلدوه بالمعاني والمباني والرسوم، كانوا كهنة مؤمنين، خلوا كلمة مصر دين، حضرة في العهد القديم، حضرة في العهد الجديد، حضرة في القرآن حضور، الآيات فيها تدور، مفردة عز وجلال معلنة وبين السطور، تخترع ثانية وشهور، تخترع شعر وبحور، حتى فلاحها الفصيح، حتى فلاحها الفصيح شكوته بتشع نور. ايه يا مصر؟ ايه يا أرض الطيبين؟ اللي حكموا في الزمان ده يبقوا مين؟ دين أبوهم اسمه ايه؟ حد يعرف فيكو دين؟ كل أتباعه لصوص أو قواضين؟ في المعاصي مولودين، في الكراسي مأبدين، في التفاهة معدودين، في السفاهة مفرودين، على البلاهة مسنودين، للشراهة مجندين، على القرف متعودين، على الشرف متمردين، على الوطن متنمرضين، بالخيانة موحدين. اللي يعرف دين كده يقول لي عليه دين أبوهم اسمه إيه؟ الله.